السلام عليكم. باغا نبيع هاد التفريشه ديال هاد الصالون تقريبا كاملة بلا ال rideau ديالو، فيه جوج كوانات، طبله، جوج صوندريات، خدا ديال الكبار 10 والمربعين 12، المستطيلين 3. المهم هذا هو ال design ديالو مع الزربيه، ومع هاد الزربيه ديال ال couloir. اللون في الخدادي ال gris، ال marron، خضر ملكي، تلميطه بالصفر. فيهم هاد ال face الاخر حتى هوايا، كيمشيو كاملين بهاد ال face ولا كاملين تيكونوا بهاد ال face. المهم هما مخيطين على double face بحال هكا. اللي بغاتو ان شاء الله تواصلوا معايا. الرقم 06 69 12 90 50، سيدي مومن كازا. معلومات اكثر على الطول والعرض ديال الصالون وديال الزربيه حتى هوايا. المهم السدادر راهم على زوج بحال هكا، والتلميطه حتى هي وال éponge حتى هو على زوج، معاهم حتى هاد الدريه حتى هي. انا غنحاول نقربها شوية باش تكون واضحة. حتى هاد الدريه معاهم. الثمن ديالو كاملين 1,040,000، واللي بغات تواصل معايا. السلام عليكم. هاي اختي عندي هاد ال salle à manger ديال 6 الكراسة. هاي اختي باقا نقية اختي، والو ما فيها حتى شي عيب. هانتوما اختي ها التحت ديالها، شوف باقا الصمته ديالها كلشي باقي ديالها جديدة، والو خاص الصدا، نقطة ديال الصدا ما فيهاش اختي. كلشي الكراسة ديالها باقيين يبريو، والجعب ديالها كلشي باقي كيبري. 6 الكراسة اختي ما خاسرة لا من جناب لا والو. هانتي هي راه فيها 1.30 متر، ولا زدتي الزيادة كتعطيك 1.60 متر، 1.65 متر، يعني المجموعة كتعطي 1.30 متر، ولا زادت فيها الزيادة كتعطي 1.65 متر. العرض ديالها 80. كازا مشروع الرشاد. رقم التليفون 06 14 27 68 32. اللي بغات اختي مرحبا بها ومرحبا بالجميع. salle à manger ديال 6 الكراسة، الثمن ديالها 1300 درهم، 26000 ريال. الثمن ديالها 1300 درهم، 26000. السلام عليكم. هاي اختي عندي هاد الناموسيه ديال وحده فوق وحده ديال الدراري الصغار. هاي اختي الماطلات فيها اختي، هما الماطلات راه باقيين واقفين اختي، العيب والو ما كاينش. الماطلات راه بحال جداد، والكادر تا هو راه بحال جديد. انت المهم اختي الماطله هي راه شاكرة راس، راكم عارفين دور لي دور ديال كاين دور صال. ها انت اختي بجوجهم اختي، هي كاين دور صال بجوجهم الماطلات. مدى ال garantie ديالهم راه مدى الحياة هادو، راه شو يعني راه باقا جديدة جديدة الماطله والو واقفة. انت الوسط ديالك كي داير والو. انت تبقى واحد كيجي لتحت واحد كيجي لفوق. اختي هادي راه فصاله ديال ماشي سواقيه، مفصلة على اليد ديال وحده فوق وحده ديال الدراري الصغار. اللي بغاها مرحبا بها. العبار اللي فيها اختي فيها 1.76 متر في الطول من هنا لهنايا 1.76 متر، والعرض ديالها 80. هاهما دايرة تصوبات اختي sur commande. ناموسيه الدراري الصغار 1.76 متر على 80، الثمن ديالها 1300 درهم. بالماطلات بجوج médical ديال كيني dorsal وبالحديدات كلشي ب 26. كازا مشروع الراشد. رقم التليفون 06 75 24 29 01. واللي بغات اختي مرحبا بها. السلام عليكم. هيا اختي عندي الطابله باقا نقية اختي، والو العيب ما فيها حتى شي عيب. هانتوما لتحت ديالها هيا ما كاين لا هرس لا شق لا والو اختي. الطابله باقا نقية، فيها اختي 3 الكراسة، هما بلا الشق تما مهرسين ما والو. 3 الكراسة، طابله فيها 3 الكراسة. يا راه كندير 4 والكره واحد ما كاينش. هانتي اللي بغات دير لها واحد راه غتزيد 3 الكراسة. هاي. فيها في الطول 120 وفي العرض هنا 73. دايرة ممكن تزيدي لها حتى جوج هنايا، من اللي بغى يديرها تزيدي لها حتى جوج. شتي انت يبقى لك البلاصة ديال تزيدي جوج هنا، واحد هنا وواحد، تزيدي جوج كراسة، تدي ولوفه ديال 6. المهم انا عندي فيها 3 الكراسة. كازا مشروع الرشاد، رقم تليفون 06 75 24 29 01. اللي بغات اختي مرحبا بها. طابله salle à manger باقا نقية، ها انتم اختي راه كما قلت لكم راه لا هرس لا والو، اللي بغاتها مرحبا. السلام عليكم. اما اختي عندي جوج كوانات، اما ال doré صفرين، 70 على 70، عود ديال الشوك اختي، انت عود ثقيل ديال الشوك. هما على هذا الشكل هذا، هانتي شوفوا الداخل ديالو كي داير، باقي نقي اختي، ما كاين لا هرس لا والو. عود ديال الشوك اختي ستادر، عود ديال الشوك، هذاك كوانات عود ديال الشوك، هما العود احمر. هانتي على الاخر اختي مصبوغين بال doré في الصفر، جوج. شوف اختي هما جوج كوانات ديال 70، هانتي كوانات زوج ديال 70، الثمن 700 درهم. كازا مشروع الرشاد، رقم التليفون 06 14 27 68 32. اللي بغات اختي مرحبا بها. جوج كوانات ب 14000 ريال، جوج ب 700 درهم. السلام عليكم، كي دايرة اختي؟ لاباس عليك؟ كي دايرة مع الصحة؟ الله يجازيك بخير اختي، حطي عندك هاد الطليمطات في القناة ديالك وسمحي لينا اختي. شكرا اختي، ديما كنعذبوك معانا، سمحي لينا بزاف بزاف. انت اختي عندي هاد الطلامط ها هما باقيين جداد، هما اختي ها هما في ال vert eau، brocart bombé. ها عندي اختي فيهم 4 طلامط، عندي تلميط فيه اختي 4 مترو، واحد فيه 4 مترو، واحد فيه 82، وواحد فيه 82، وعندي 19 مخدة، 19 مخدة، وعندي 4 من هادو les cales dos، وعندي 10 من هادوك ال petits coussins. اختي النمرة ديالي هي 06 41 43 18 19، دار بيضاء. اختي كنطلب فيهم 1300 درهم، وشكرا اختي الله يخطيك. السلام عليكم صاحبة القناة، كنشكر اختي على هاد القناة. اختي بغيت نحط عندك هاد الطلامط مبرة مطروزة بالصم، ها هي اختي كيفاش دايرة. عندي 4 ديال الطلامط و14 مخدة و4 ديال les cales dos، وعندي 4 لبسان مخديات فيهم هاد المضمة بحال الطلامط تا هما ب4 فيهم هاد المضمة هكا، و10 وردة. ها الخياطة اختي كيفاش مخيطين، ها هما بال cordon والسفيفة، ها هما كيفاش دايرين اختي. 14 مخدة و4 ديال les cales dos و4 ديال الطلامط، 3 مترو، 4 مترو، 2.5، 2 مترو. اختي كنطلب فيهم 36، السكنة مدينة الدار البيضاء. ها هي التفريشة ديالهم كيفاش كتجي جداد اختي من عند الخياط. السلام عليكم ورحمة الله، دايرة اختي لاباس؟ انا حبيبه بغيت نحط عندك هاد الطلامط، ها هما هاد المطروز، هانتي على المخدة، على الخياطة، هاي حتى الطلميطه مطروزه. هما اختي فيهم 12 مخدة ديال 90، وفيهم طلميطة فيها 4 متر، وطلميطة فيها 2 متر، وحدة عاوتاني فيها 2 متر، وحدة فيها 2 متر ونص على ونص. وفي هاد المخدات هادو فيهم 5. هانتي اختي مطروز مزيان. هانت هاشو كي داير. اختي كنطلب فيهم 50. ها نمره التليفون ديالي 06 95 62 13 74. كنسكن في مكناس. اختي راه طاحوا عليا غاليين. شكرا. السلام عليكم اختي، لاباس بخير؟ راني مزيان. كاين عندي هاد البلاكار 5 ديال البيبان، بلاكار 5 البيبان راه حاجة مزيانه، اللي بغاة مرحبا. بلاكار كتشوفوا باقي كله نقي، باقي نقي مزيان. كله مزيان. هنا جوج بيبان فيهم الطاجيرات ديالهم، جوج بيبان الطاجيرات ديالهم، داخل الصورة نقي مزيان. كاين هنا 3 البيبان يعني متصولين، اللي بغا نبقاو خاويين هكا راه يخليهم، اللي بغا يدير فيه طاجيره نقدر نزيد ليه طاجيره هنايا مثلا. كاين جوج بيبان يقدر يزيد فيهم طاجيره. كله باقي مزيان نقي، الداخل ديالو كلشي باقي، البيبان ديالو كلشي. راه هذا خدمة commande ماشي ديال السوق، يعني خدمة راه خدمة commande. بالنسبة للعبار ديالو فيه 2 متر و34 في الطول ديالو، 2 متر و34. العلو ديالو 60 سنتيم في العلو ديالو هكا 60، والغرق لداخل كاينه 42 ديال الغرق، يعني راه بلاكا راه غارق مزيان. اللي بغاة مرحبا، كله نقي اللور ديالو كلشي مزيان، عنده الحديدات ديالو باش كيتعلق كلشي. اذا كاين عندي في كازا سيدي عثمان، تليفون 06 70 70 64 29. بالنسبة للثمن ديالو كيدير 700 درهم، اللي بغاة مرحبا، الثمن ديال 700 درهم. السلام عليكم اختي، لاباس بخير؟ اخباركم مزيان؟ كلشي لاباس اختي؟ كاين عندي هاد المضارب كنخدمهم جدادين، هادو راه جدادين، اللي بغا يصاوب شي حاجة مرحبا به، اللي بغا يصاوب شي حاجة راه داكشي خفيف وزوين نقي وخدمه garantie، اللي بغا شي حاجة وجميع العبارات اللي بغا الانسان، العبار اللي بغا. هادو ديال الفرشي حاجة مليحة ومزيانه والثمن مناسب وخدمه garantie، اللي بغا شي حاجة راه خدمة garantie، انسان العبار اللي بغا راه نخدموه ليه. بالنسبة لهادو خادمهم المواليهم جداد، فيهم 60 في العرض، العلو ديال 30، واللي بغا شي حاجة مرحبا. هادو كنخدمو جداد المترو، كنحسب لهم 170 درهم للمترو، واللي بغا شي حاجة مرحبا وخدمه garantie. هذا كيجي مع العود، واللي بغا حتى داك العالي حتى هو راه كنخدموه 4200، يعني 110 210 درهم، 4200 المتر. الا خصتو شي حاجة مرحبا. كاين هادشي كاين عندي في كازا سيدي عثمان، تليفون 06 70 70 64 29. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانتوما البنات شوفوا هاد الصالون هذا ديال العود، عود بلا مضاربة البنات، هما عود شوك، هانتوما عود نقي ما شاء الله. شوفوا كيف داير، فيهم الكوطيات ديالهم هامايا، كاين جوج سدادات بالكوطيات هما. شو المهم اللي غياخذهم ضروري يضربهم لهم واحد الصبيغه، يا vernis يا صبيغه، ضروري ان شاء الله غيخرجوا تبارك الله يشعلوا. اما هما هذا اللي كيكون هنا bombé، هانتوما شو هنا bombé، هذا تبارك الله ما كيموتش كاع، ولكن راه الصح والعمل الصراحة. هانتوما شوفوا كيف دايرين، هما خمسة ديال السدادات البنات. نعطيكم العبارات، هادو اللي فيهم الكوطيات واحد فيه متر 82 واحد فيه متر 77، وهادو اللي ما فيهمش الكوطيات واحد فيه 2 متر، واحد فيه 2.5 متر، وواحد فيه 2.52 متر. هامايا ديال الصالون. المهم اللي بغاهم الثمن ديالهم ان شاء الله 1300 درهم. هما شي حاجة زوينة، شي حاجة صحيحه. نتوما شوفوا العود ديالهم كيف باقي، كما قلت لكم راه خاصهم غير صبيغة صافي غيخرجوا جداد ما شاء الله. رقم التليفون 0664 01 21 51 كازا. اللي بغات خارج كازا راه كاين الارسال. المهم بالنسبة للارسال يا اما في الكار يا اما في الكاميو. المهم هما اللي بغاهم ان شاء الله مرحبا. السلام عليكم اختي، عافاك اختي عندي واحد الفورنو ها هو باقي جديد اختي، باقي جديد. ها انت اختي كدير نقي، ها هو الماركة ديالو ايطيمات، ها هي ممسوحة ما والو، ها هو اختي نقي السويرتات ديالو، ها هو العافية ديالو زرقاء مجهده، انت اختي ما كاين حتى شي حاجة العيب. ها انت شي العافية ديالو مجهده زرقاء ونقي. اللي بغا اختي الثمن جد مناسب 200 درهم، اللي بغاة 4000 ريال 200 درهم. ها هو اختي اللي بغاة مرحبا به. فورنو 4 الكوان الثمن 200 درهم. الهاتف 0640 15 34 74 كازا الحي محمدي شوق. انا بغا شي حاجة مرحبا به. السلام عليكم اختي، عافاك عندي واحد ال encastré ها هو ديال 4 الكوان inox، الماركة ديالو مطبوعة فيه هاتي جيرماني 15 جيرماني. ها هي اختي 15 جيرماني، ها هو راه نقي ما بيه حتى شي حاجة العيب. ها هو شاعل اختي مجهد، ها هو كبير ودوك الصغار 3 نقي من التحت. انت اختي السويرتات فيه حتى شي حاجة العيب، حتى شي حاجة العيب ما فيه. ماركة مطبوعة فيه ماركة 15 راهي 15 جيرماني مطبوعة. انت اختي ما فيه حتى حاجة، وعنده هاد الحديدات ديالو غلاض. ها اختي اللي بغاة مرحبا به. الثمن ديالو 500 درهم، راه ثمن جد مناسب، ثمن 500 درهم، والماركه راه 15. ها اختي جيرماني اختي اللي بغاة مرحبا به. ها اختي encastré 4 الكوانين الثمن 500 درهم. الهاتف 0640 15 34 74 كازا الحي محمدي شوق. اللي بغا شي حاجة مرحبا به. السلام عليكم، عندي الطلامط للبيع، كاينين 3 طلامط ديال 2 المترو وحده د 4 المتر، 10 الخدادي 90 جدالين ماشي مستعملين. الثمن ديالهم 18000 ريال. نمرة التليفون 06 71 90 47 38. ثمن 18000 ريال. 10 الخدادي 90، 6 بالزواقة و4 simple و5 طلامط بلاستيك جدادين. ثمن 18000. اللي بغاهم مرحبا. السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير بصحة جيدة. عندي هاد الدار ديال الطلامط ديال المطروس، ها هي الخدمة ديالها كيفاش دايرة، حتى كلها دايرة بالمجدول وبالقانون وباللسان. ها هو شوف الطرزه كيفاش دايرة، دار الصم، هو وينات فيها رائعين. العبار اللي فيها 12 مخده ديال 90، 12 مخده ديال 90 واربعة الكالدوات على هاد الشكل، 4 الكالدوات و12 متر في التلميطه بقارولو، كل واحد يفصل على حساب العبار اللي عنده. هذا هو اللون ديال التلميطه. الثمن اللي طالبه فيها 1450. نمره التليفون 06 41 23 01 47. مدينة قلعه السراغنه، ورا الارسال لجميع المدن، ومرحبا بالجميع. السلام عليكم البنات، وجبنا لكم هاد الداره ديال المطروز على هاد الشكل هذا بالخضر ملاكي، مخدومة بالصم، 11 مخده ديال 85، 11 مخده. الظهر simple. شوفوا تبارك الله الدار غزاله. كاينه 4 ديال les petits coussins على هاد الشكل بالخضر ملكي، وكاينين 4 ديال les valises. هانتوما صراحة غزاله الداره مخدومة نقية. كاينه 4 ديال les valises، وكاينه 12 متر ديال التلميطه على هاد الشكل ال anti-tache مزيان. كاينه 12 متر، وكاينه 11 مخده ديال 85، 4 ديال les valises على هاد الشكل، و4 ديال les petits coussins هي 8 صغار ديال الديكور. واللي بغات شي حاجة مرحبا. الثمن ديالهم 1400 درهم. نمره التليفون 07 02 63 41 40. دار البيضاء والارسال جميع المدن. اللهم يسر الجميع. السلام عليكم اختي. وكاين عندنا هاد الدار هادي بروكار بالكرونه وال doré. كاينين 10 مخاد، وكاينين 4 الكالدويات، وكاينه 13 متر ديال التلميطه على هاد الشكل كيف ما تيبان لكم. ها نتوما la qualité ديال البروكار راه صحيح تبارك الله، وكيصلح للوليدات اللي عندها اولا شي بيت ديال الكلاس. دائما ال rouleau كيف ما كيعوضناكم. كاينين 4 طوال ديال الكالدويات، والخدمة راه نقية دائما بالكالدويات وكلشي. هانتوما بالنسبة للدار راه هو هذا الدار راه هو الزواقه، واللي بغاتهم مرحبا. هادو مخاد ديال 90، كاينين 10 مخاد ديال 90 و4 الكالدويات و13 متر ديال التلميطه. اللي بغاتهم مرحبا. الثمن ديالهم 1100 درهم. نمره التليفون 07 02 63 41 40. دار البيضاء والارسال جميع المدن. اللهم يسر الجميع. كاينه البنات عندي هاد الماكينة ديال الصابون مخيرة خدامه مزيان، درت لكم دابا في التعصار. عرفتي كتصبن مخير، كتعصر مخير تبارك الله الصراحة. كتهز 7 كيلو نقية. من المهم راني سكتها باش تسمعوني راه ما فيها لا صداع لا حتى شي حاجة. من ناحية هذا الخدمة ما نعاودش لكم. وفيها حتى البومبا، يعني البومبا اللي بغيت اللي عندها الدوش راه كتخلي ال tuyau في الارض راه يمشي الماء في الارض، اللي ما عندهاش اتساع راه كيتلوح الماء الفوق، يعني البومبا كتلوح الماء الفوق بلا ما كتمرج لازم الدنيا بهذاك الشيء الوسخ ديال الصابون. لان شحال من وحده كتقول لي شنو هي البومبا، البومبا اللي عندها مثلا بغات تحطها في الكوزينة ولا شي بلاصة ما يتلحش الماء في الارض راه فيها البومبا، يعني كيدفن كيتلوح الماء الفوق. بغات تخليها في الارض تخليها في الارض. المهم راه فيها 7 كيلو خدامه مخيرة، خدامه مخيرة الصراحة. كتصبن كتعصر اوتوماتيك، باب الفوق، اقتصادية لا في الماء لا في كلشي. قلت لكم 7 كيلو. الارسالية جميع المدن داخل كازا وخارج كازا. الثمن غنقول لكم غير 900 درهم، ما غنقول 26 لا 28 لا 24، 900 درهم. اللي مكسبه ليها مرحبا والف مرحبا. نطفيها. الثمن 900 درهم والارسال لجميع المدن ان شاء الله. النمرة 0698 44 73 76. الدار البيضاء مرحبا. 0698 44 73 76. السلام عليكم. طبلة ديال العود ديال الليتر، كل ساعة ما ب4. هادو الكراسة ديالها، هذا هو الشكل ديالها. واللي بغى يتواصل معايا 0669 12 90 50 سيدي مومن كازا. ال métrage ديالها ديال الطول والعرض وبربعة ديال الكراسة عود الليتر. السلام عليكم. ما تسطاش واحد الاغنية تاع واحد السيد. هادو هما جوج ناموسيات الكوفوزه اللي قدامهم. المهم ال cuir من هنا انت باش تعرف شنو كاين، ها هو يعني خصو يتعاود. كاين معاهم هاد البلاكار هذا، ها هو ديال 3 البيبان، مع داخل ليا الشعا. نتمنى يكون التصوير واضح وصافي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنشكر الأخت ديال القناة بزاف وكل الناس المشاهدين متتبعي القناة، الله يجازيكم خير. عندي هاد الأواني راهم ديال الخارج، شي حاجة اللي هي مزيانة من ناحية la qualité ديال المعدن باش خدامين. بالنسبة للطنجرة الكبيرة هي هادي، راه كيف ما جاو باقي ما غسلتهم ما والو، خليتهم على الصورة اللي جاو فيها. كاينين 3 ديال الطناجر ومعاهم كاسرونه. بالنسبة la marque ديالهم هي هذه، وراهم مطبوعين. العيار ديالهم 18 على 10. بالنسبة للمعلومات هي هذه، الدار البيضاء اناسي. بالنسبة للهاتف 0764 98 96 20. الثمن كيبقاو ب600 درهم. كنعاود نحاول نوضح لكم الصورة. اللي بغى شي حاجة يتصل بنا على هذا الرقم وديك الساعة يكون خير. بالنسبة للاواني راها كاملة مزيانه والعيار ديالها الممتاز. في امان الله، شكرا. السلام عليكم، كي دايرة اختي؟ بخير، لاباس عليك اختي؟ عندي هاد الماكينة التصبين للبيع، ها انت اختي، ها هي خدامه، راه مزيانه، ما فيها لا défaut لا والو. 8 كيلو، ها السمية ديالها اختي، ها انت اختي المعلومات. مدينة الدار البيضاء، هو رقم التليفون، الثمن 1600 درهم. شكرا اختي، الله يسر الجميع. عليكم، عندي طلامط البيع جدادي، كاينين 4 طلامط و12 خديه جديدة، 12 خديه و4 طلامط. نمره التليفون 07 21 93 72 04. الثمن ديالهم 13000 ريال. الثمن ديالهم 13000. نمره التليفون 07 21 93 72 04. 4 طلامط 2 متر و12 خديه. السلام عليكم. كاينين عندي طلامط للبيع، كاينين طلامط 4 جدادين ماشي مستعملين، 4 طلامط و12 خديه. الثمن ديالهم 13000 ريال. السلام عليكم اختي صاحبة القناة، بخير اختي؟ عندي هاد الزربيه، الله يجزيك بخير. هاد الزربيه هادي. ها هي كاينين جوج زرابي ديال ال couloir. هاد الزربيه الكبيرة فيها 3 متر ونص على متر 20، وهاد الزربيه الصغيرة ها هي باقي نقيين. هاد الزربيه هادي صغيرة هي ديال ال couloir فيها 3 متر على 90. ها هي كيف كتشوفي معانا باقا نقية. بالنسبة للثمن ديال هاد الزربيه ديال 3 متر ونص على متر و 20 كدير 400 درهم، والزربيه الصغيرة ديال 3 متر على 90 300 درهم. وعندنا هاد جوج صواني هادو ديال الفضة الاولى هما خصهم يتحكوا ثقال. ها هي باقيين مزيانين حتى هما، وحده كبيرة وحده moyenne، ثقال وزوينين. الثمن ديالهم بجوج 700 درهم. وهاد الزرابي راه ديال الصوفه. بالنسبة اللي مهتم مرحبا، دار بيضاء المعارف، نمره التليفون 06 65 69 55 74. السلام عليكم اختي، بخير لاباس اختي. عند هاد ال plaque باقا مخدمه مخيرة اختي، بغيت فيها 12000 ريال الله يرحم لك الوالدين. اللي بغاها مرحبا. من مدينة تماره، رقم التليفون 06 78 66 71 38. التليفون 06 78 66 71 38. شكرا. السلام عليكم اختي، عندي هاد البلاكار باغا نبيعو، هو كبير شتي كبير، انا مضيقني ما عنديش فين نحطو. شتي ها هو الظهر ديالو بحال الماريو، شتي كبير فيه 6 المجوره وصحيح. مدينة الدار البيضاء، نمرة التليفون 06 41 77 27 98. الثمن ديالو كنطلب فيه 14000 ريال، شاريه ب 26000 ريال صحيح، من دوك الواعرين دوك الغاليين. ها هو اللي بغاة مرحبا. انا مضيقني حاطاه حدا الباب، ما عنديش فين نحطو. عليكم اختي، شوفي اختي عندي هاد الكوكوط، انت اختي شتي اليدين ديالها نقيين وكلها نقية، كلها نقية. شتي ها الغلاقه هذا اختي 8 يطرو، كنطلب فيها 4800. وهذه ها انت اختي حتى هي شوفها كي دايرة، انت شتيها ما محفره ما والو، باقاها زوينة. هذه 6 يطرو كنطلب فيها 4000 ريال. هذه شوف هي كي دايرة، هذه طويلة وهذه فاتحة، شتيها شوف كي دايرة من الداخل. ها انت اختي راه باقي كيشعلو، شتيهم. هذه 4200 حتى هي 6 يطرو. نمرة التليفون 06 06 02 43 66، مدينة كازا. يلا اختي اللي بغى يتصل يتصلوا على النساء، الرجال لا. يلا الله يحفظك اختي، الله يجازيك بخير. السلام عليكم. ماكينة ديال الصابون ما صغيرة ما كبيرة، هاي بقى يلا خديتها، ولكن صافي ملي جت اوتوماتيك ما لقيتش هادي فين نحطها. ها هي باقا جديدة، صبنت فيها 2 مرات، والله شاهد على ما اقول انني خديتها ب 15000 ريال. ها هي 15000 ريال اللي بغاها. ها هي بكل شيء، لا هو كل شيء باقي جديد. ها هي وما غتاخذوها ان شاء الله تتصبنوا تجربوها هنا. ها ال tuyau ديالها، هاي اللي بغاها مرحبا به. أنسي، الدار البيضاء. رقم الهاتف 06 62 47 74 26. شريتها ب15، غنقص لكم 3000 نخليها ب12000 ريال. جديدة جديدة ما فيها حتى حاجة. نتوما غتجيو ان شاء الله الرحمن الرحيم، اللي بغاها يجي ويشوفها. هاي اعيد رقم الهاتف 06 62 47 74 26. السلام عليكم. السلام عليكم صاحبات القناة، صباح بخير. كي دايرة اختي؟ لاباس عليك؟ الله يخليك اختي، عندي هذا table séjour للبيع، اللي بغاها مرحبا. ديال les fauteuils، الثمن 500 درهم، مدينة المحمدية، وشكرا جزيلا.